لا لا لا. حامضين الزعترات. يلا خلصني. لك يلا يلا شو يلا سليم، ما تلبس، تأخرنا على المدرسة. أحسن. شو ما بدك تروح على المدرسة؟ بدي. لكن ليش مالك عم تستعجل؟ مشان بابا يوصلني بسيارته يا غشيم. ليش شو بالاوتوكار؟ ما بحبه، كله زحمة، بقعدنا فوق بعضنا مثل الأطرميز المكدوس. مكدوس؟ مكرينا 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 مكرينا. يا جميل يلا خلصنا. اي شو خلصت؟ وينك؟ معكم. جميل، اجى الاوتوكار تبع الاولاد، يلا عسل. اوتوكار فولي. يلا بابا انزلوا بسرعة. لسه ما شربت الحليب. بكره بتشرب. ما بصير، المعلمة قالت لنا لازم نشرب الحليب كل يوم الصبح. بدك المعلمة تزعل مني؟ ما بتزعل. بتزعل. لا ما بتزعل. بتزعل. لا ما بتزعل. بتزعل. سليم، اوتوكار عم يزمر بده يمشي. ها؟ ايه احسن. عجبك هيك؟ وهي مشي. معلش بابا، توصلنا بسيارتك. اصلا هذا اللي بدك اياه يا ازعر. ولي؟ شو بك بابا؟ القهوة. اخ مكرينا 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 مكرينا. يلا تعي نشرب قهوتنا. ما طلعوا غير نص فنجان، يلا بعدين بغلي لحالي. على مهلك. حبيبي جميل، ما قلت لك عجل شوي مشان ما يتاخروا الاولاد على الاوتوكار؟ كل الحق على هذا الارجيلي، قال بده يشرب حليب. سليم؟ ايه نعم سليم. ايه بس سليم ما بحب الحليب. شو هالحكي؟ هيك العونطجي ليه؟ اكيد هذا زمور سيارتي، يلا باي. بدك تتاخري اليوم. بحاول اني ما اتاخر، بحاول.